شلون قضينا يومنا، شنو تغدينا، وهل نجحنا في تركيب البيت وفتحنا الهدايا. كل هذا بهذا الفيديو، خلونا نشوفه مع بعض. Merry Christmas و Happy New Year. طبعا اليوم الاولاد شنو قالوا؟ نريد ستيك. شوف الستيك اللي قاعد اسويه، ال steak، asparagus، وبعد اكو شغلات بطاطا للاولاد. طبعا نسويها بس ويا زبد، asparagus، نخليه قلبنا الستيك، نخليه. شباب يحبونه well done، ال steak احبه well done. انتم شلون تحبونه well done؟ Hey! Come on, Elon. Give me five. Give me five. Give me five. Yay! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! شنو هاي؟ Wow. Well done. Wow. Well done, well done. Look at this. Ayani, Yeah. here we go. Yazani? Huh? شنو no؟ شكله تعبان يا زاني اليوم. ليش؟ Half، انت مو قلت لي سويت little bit، little bit. Okay, fine. وصلنا لفقرة الأكل، وشوفوا صحني، أوريكم صحني شلون صار يخبل. هاي راويك شلون داير. طيب ذوق، شوفي. Okay، يلا. ما شفت شلون سوى بحركة. Does it look? يلا يلا. Our gift is coming, guys. بعد. شنو هاي؟ شنو؟ No، شلون؟ There is something، هسه راح نفتحها، شوف. Never know. See? What's in here? No. $1, $1. Maybe Inside. never know. شنو؟ Put it there. Let me see. Down. What's this? راح انام، عود قعدوني من خلصتم. Here the خريطة، شوفوا هنا الخريطة. خريطة ها. How much open it. انا المصور، ما حد يحكي ويا المصور. أول شيء لازم أنت تورينا شلون. انا شالي. فاشلين بيها. هاي يمك الخريطة وبلش، و step 1، step 2، step 3، كسر. عندنا المساعدة لازم. Okay. يلا. زال الوعد يريد يحاول شلون يسوي. Yes بابا. طلع صعب، مو سهل. جيب المقص، هاي فلوسك منا ساعة ما سويت البيت انت واولادك. انت جبت لنا بيت صعب نسويه. من كاسكو، كل سنة اجيبه من كاسكو، ما هاي صعب. اي هذا ما ادري شلون، ذيك السنة مالت لا. كاسكو اسهل. بي طبخ هواية، يعني حطه بالفرن واطبخ. ليش هسه راح تسوي البيت؟ اكتشفنا مكتوب انه لازم هاي القطع الاولى نسويها بهذا الشكل، تعال صور هنا شوف، ونوديها على الفرن. ما اعرف، لانه يمكن ما راح تتمدد علشان يلزقون مع بعض. ما For 5 minutes قالوا. 5 minutes، يلا. ال candy كسرناها. والله لو تدرون شلون كسرناها. وين بعد؟ هنا وبعد هنا تخلي. يلا. يا لا الله احيانا. عندنا ارسلان راح يقصها لنا، برافو ارسلان. راح نفرغها، طبعا هذا جاي معاها. Yeah, enough. Yeah. That was me. Leon got it dirty. Here we go. Dirty. Go. Give me. But. This is how you do it. Tastes good. ارسلان يعلمنا this how you do it. Wow. برافو. طلعت من الفرن بس شكله محترق. It's gonna stick. How are we gonna take it off? It's hot, it's hot. خليه ينشف، خليه ينشف، خليه ينشف هسه. Mama, look at me. And the little bit hole. And the hole. How about the hole? Okay. There must be one more. The first. Ma, take it. Ma, take it. My finger. How about me? اوقف، خليه هو يوخر ايده، خليه هو الولد ياكل. اعطيني هاي الثانية، اعطيني هاي الثانية. I just already Okay, did لا. everything. I'm tired. لا، هنا لا. روح غسل ايدك. شو؟ Yeah, Mama's like. حطي بعد هنا. Okay، هنا هنا هيك. My finger. وين؟ No. حطي هنا علينا. Crazy. مو لازم تلزقهم تحت، ايه هيك. Or you can eat them. Then we put this. بيت الأعجوبة. وهذا كسرت عليك هاينا. وين حطهم؟ هاي يم الباب. عشان ايش قاعد تسوي؟ بابا، شو هذا؟ شنو تقول فارة؟ والله. بس نخليهم شوية. تقول بقرة وكاظ الحليب. Crazy. والله العظيم. And he's sucking. شوف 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 شوف. It's good. Sugar لانه. I have to put the glue. I have to put the crazy glue. والله العظيم. And the treatment. وهاي السياج مالته. هو زين منه صار البيت بعد ما نخلي له سياج. اساس هذا البيت راح يطيح بعد 5 دقائق. Oh God. Stop. ايلان. Mama, you're doing it the wrong way. شلون تقول حق ماما wrong way؟ It's either that, the icing is. Mama, ها ماما. just to let you know, the photo looks better. Mama bacon. بعد هذا التعب When كله. you do it, Mama actually bacon. Really? Yeah, you want to play for? ها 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 ها، شوف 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 شوف. قررت اسوي ابداعاتي بهذا المكان. يا سلام. Yay! اعزائي المشاهدين، شفتوا هالبيت قد حلو؟ ست اشخاص شاركوا ببناء هذا البيت، بس شوفوا ايش قد حلو، احنا صار احلى من هذا، تعالوا يا اخي نشوفه. هذا ال team مالتي طبعا، هذا البيت، شوفوا شوف، هذا المهندس الصغير طبعا، شوفوا هذا الرهيب هذا لحد الان قاعد يشتغل، اكثر واحد يشتغل بالبيت طبعا ايلاني. زين، شوفوا البيت شلون، هذا مو حلو، هذا احلى هذا. مهندس فؤاد، ممكن تورينا الخريطة قبل وبعد؟ خلينا نشوف. نعم، شوفي. Wow. هذا مو حلو. هذا شفتي، هي ماكو مقارنه. احنا بدون شيء، شوفي شوفي شوفي. لا لا، هذا قصر وهذا بيت عادي. هذا بيت عادي احنا سويناه، شوفي. Wow. يعني ما شوفي شلون يخبل. لا. لأن لا. احنا من الواقع اجمل. طبعا، لان المهندسين من تكثر بيه هيك يصير، لان كل من يريد يخطط براحته تعرف؟ ويسوي براحته، على مود هاي صارت شويه منا وشويه منا. لا، تعرف شنو ذكرني؟ من تطلب اونلاين وتشوف الصوره ويجي لك الواقع. لا لا، شيء. لكم من ال owner of the house؟ Me. I just said that just now. Okay، يلا هذا فيديو. فيديو. بعد هذا الجهد كله يردون يكسرونه. يردون يكسرونه. قلت لهم خلينا ناخذ صوره على الاقل. يلا، 1 2 3. هي شوي شوي، والله العظيم. تعال صور وجه ايلان اللي انصدم. Here, here, take, take. يلا سكت. ما صورت وجهه. شنو هاي قاعد؟ شنو اللي صار؟ قهر قهر. واحد تعب. طبعا منو صاحب هاي الفكره؟ هو اللي ينظف. ايه، من اللي قال انا اريده مكسور؟ هو اللي نظف. زين. We waste all our time for this. انت هاي it's your idea، احنا ما نكسره. I never did. I wanted to. لا. You wanted to. Wink wink.